السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا وألف مرحبا متابعي قناة بنت الجواد. اش اخباركم؟ كنتمنى من الله تكونوا ديما بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. وتوحشكم بزاف، الهلا يخطيكم على كلمات زوينين، التعاليق الطيبه. الله يكبر بكم كيف ما دائما مكبرين بيا. اليوم ان شاء الله جيت ندير قراءة روحانية بطاقة الحروف او لافال حسب اول حرف من اسمك. قسمتكم جوج مجموعات، المجموعة الأولى المجموعة الثانية. الحروف قدامكم مكتوبين في أول تعليق وكاينين كذلك في صورة الفيديو. شوفي الحرف ديالك فين متواجد، فين كاين، ديري النية ديالك، الطاقة ديالك إن شاء الله تكون حاضرة ويكون هذا فال خير ليك. توكلوا على الله ونبداو مع أول مجموعة. نشوفوا هاد الناس الطاقة ديالهم كي دايرة، حالهم وأحوالهم، شنو عندهم في طريقهم، وإن شاء الله ما يكون إلا الخير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. المجموعة الأولى عندك أمور معقودة مشبكة، مشاكل، هموم، شي حوايج عندك مخربقين كتخمي فيهم في دقة واحدة، ولكن مفتوحة عندك الطريق. هاد الهم اللي انت كتعيشيه وهاد القلق وهاد الطاقة اللي مجموعة عليك خايبة غادا تفك عليك. عندك طرقان، عندك فرج، زهرية، عندك طاقة. الطاقة ديالك كتعطي للناس وكترجع عليك انت بالضرر. طاقة الناس كترجع لك بالضرر، طاقة سلبية، عين وحسد. طريقك خضرة ومنورة. كتخمي في راسك بزاف، عندك عقدة وغتحل، عقدة معقودة وغتحل. عندك رقم 8 في الطاقة ديالك كيطلع بزاف، رقم 8 رقم الحظ في طريقك 8، عندك فيه الخير. 8 في هذا الشهر، شهر 8. كنشوفك عازله راسك على الناس، بعيدة بعيدة على الناس، وكتحاسبي راسك. انتي حاليا في واحد الفترة كتهضري كتناقشي مع راسك بزاف، كتلومي راسك، كتقولي انا درت بزاف ديال الاخطاء ودابا كتصحيهم. درت بزاف ديال الاخطاء في حياتي، هدرت على راسي، ما سترتش راسي، جبت ليا طاقة خايبة، عشرت ناس خايبين، ما عرفتش مع من نهضر، ثقت بزاف، عطيت نيتي. كتحاسبي راسك بزاف. انتي واقفة على شي شغل كتقولي تعكس ليا من بداية العام، وقف. فعلا كاينه الطاقة بسبب الحسد والعين، العين اللي تراكمات عليك، عين انتي جارها من زمان، من سنوات، من صغرك. وعلى اقل حاجة ما كايناش شي حاجة كبيرة، شي مال كبير ولا، العين واخداها على الضحكة ديالك، على الفرحة لا فرحتي، الوقفة لا وقفتي كتبعي ليها، على الصحة ديالك. صحتك مهدوده وصحتك ناقصه. كنتي كديري شي نادر ووقفتيه. بزاف الامور تنشوفها وقفات عندك هنا التبلوكات، ولكن الحمد لله الملح عطيك طرقان، عطيك فرج، تيسير، فرص جاية. كنتي كديري شي نذر روحاني بينك وبين الروحانية ديالك وقفتيه، رجعي ديريه، رجعي ديريه، امور غادا تمشي وغتيسر الحمد لله. مازال غتوقفي، كنشوفك محزمه واقفة على شغلك، على اغراضك غتقضيها، غتحركي، داخله المصلحة ادارية عندك فيها اوراق غادي تيسروا، اوراق كثيرة. مازال انتي غادا تفرحي براسك، وفرحه ديالك غتنعكس على الجسد ديالك وغتزياني، غديها في راسك، غتحسني راسك، غتقادي امورك بيدك. كتخمي بزاف في راسك وداعيه بزاف اللي ماديك، داعيه الله، ماشي شي دعوه خايبة كتبقاي تدعي بدعوات خايبة الله يعطي، ولا كتقولي الله ياخذ الحق اللي اذاني ربي فصل بيني وبينه، وربي واخد لك حقك اضعاف مضاعفه. ومحلول عندك ازمة كتخمي فيها، ومحلول عندك مشكل مبرزطك مع راسك، محلول عندك غرضك مقضي، مازال غتيسر معاك. الحاجة اللي كتخمي فيها الحمد لله عندك طريقها ميسرة، والحاجة اللي واقفة عليها غادا تقضى لك بالزربه، ما غيبقاش فيها تعطيل وتاجيل، عندك فيها خير. من هنا اسبوع عندك خبرة الخير واتصال، بشارة غتفرحك. حاجة وحده ردي البال، تفضحي راسك اولا تدوي على راسك، ما تكلميش، خليك كاتمه امورك، وخليك غدا بهاد الطريقة الجديدة ديال التفكير وهاد الطريقة الجديدة ديال التصرفات اللي انت كتعاملي بها مع الناس. كاتمه امورك، ساترة راسك، عندك فرحه غتكمل ليك، فرحه غتكمل ليك وغيفرحوا معاك ناس قلال. فايته هزه الكارطه نتيا، عندك المجمع، كتقولي ما بقاوش عندي الجواد، تقطعات الصلة بيني وبينهم، احلامهم. بالعكس كنشوف كتحلمي ومازال غتحلمي، مازال غتواصلي مع جوادك. كاينه طاقة روحانية، كاينه كشف، انتي الكارطه هزاها هزاها، ولو انك من صغرك هزه الكارطه ولاعبه بها، عندك في يديك الحساب، باقي عندك المجمع، المجمع ديالك ما مخطوف ما مهزوز ما حتى شي حاجة، ما مكتف، بالعكس احوالك غتيسر، الحال ديالك غيصفى، امورك غتقاد، ما كاينش السحر، كاينه ابطالات، كاينه فك، كاينه علاج. البلاصة اللي انتي فيها واخده فيها طاقة الحسد، اكثر حاجة طلعت طاقة الحسد اكثر من السحر، او البلاصة اللي انتي فيها عيانه ما عجباكش لا المكان ولا الناس، ما مرتاحاش فيهم الناس اللي دايرين بيك. قلبك على تبدال بزاف الامور، بزاف الحوايج، باغا تبدلي بزاف ديال الحوايج، باغا تبدلي مكان، باغا تبدلي وجوه، عييتي، باغا الجديد، كتحسي براسك كتعيشي واحد الطاقة روتينيه، اللي كديريه اليوم كديريه غدا، اولا كتقولي انا عندي ركود حالي، اموري واقفة. انتي ضاربك طاقة حسد قوية جاياك بعدا. اول حاجة جاياك من الاقارب، ناس من الدم، كاين اللي عندك هاد الطاقة مع ناس معاك في العتبة، يعني مقوسين عليك حاضينك، ولو تكون عين محبة مادينك. حسد قوي من الاخوة رقم واحد كنشوف. وهادشي راه عندكم حتى صداع في العتبة، كاين صداع، كتكونوا هانيين ولا بد ما كينوض لكم صداع، نتوما مهزوزين في الفام في البلاصة اللي نتوما ساكنين فيها، على تقاركم، على طبعكم، محسودين على رزقكم حتى في الخدمة. شحال من ضربه خديتي في ظهرك، تقاتلتي وتحاربتي، الحمد لله الحمد لله علامك واقف، ترجعتي وقفتي على سلامتك، على سلامتك الحمد لله. انتي تغدرتي وخديتي بزاف ديال الضربات ومن تحت الطابله. كنشوفك شي حد في خوتك ما فيه خير، ما فيه خير، والحمد لله رجعتي تقويتي بالله، طلعتي من بير مظلم، عاد شفتي النور، عاد تنفستي، طلعتي من مشكل، من شي مرضى خايبة دازت عندك، من علاقة سامة. انتي خير الناس واطيب الناس، وتكرهتي من الناس، كتقولي هاد الكراهية علاش، تحاربتي، تحقد عليك وتحسدتي، ولكن ربي معليك، عندك دعم كبير رباني من عند الله سبحانه وتعالى، دعم الهي، ربي اللي واقف معك، ما حاس بك حتى واحد من غير الله سبحانه وتعالى. حاجة كبيرة عندك في طريقك، عتبة، حاجة ثقيلة غتفرحي لها. كاينه حاجة فيها فارق، فارق اجتماعي، فارق السن، عندك شريك في طريقك ممكن كبر منك في السن، كبر منك في المرتبة الاجتماعية، حاجة كبيرة جاية غتفرحك في طريقك. دماغك غيبدا يصفى، لان انت دماغك مخربق مبرزط، كتفكري شحال من حاجة في نفس الوقت، وكتكوني ديري حاجة وتنقزي لحاجة اخرى، مشطونه مخربقه. ولكن الحمد لله غتبداي تهدني، ترتاحي في نعاسك، في صحتك، الطاقة السلبية غتبعد عليك. تشويش البال اللي عندك ما غيبقاش، لان شحال من حاجة كتخمي فيها، كتخمي في المال هو الاول رقم واحد، مال، العمل، العاطفة هي الاخرى، ديرها في الخانة الثالثة. انتي خديتي وقت مع راسك، جلستي فكرتي في راسك، في اللي ريحك واللي يسلكك، وقطعتي الخط ديال التواصل مع بزاف الناس، الا ما نقولوا مع كلشي. هاد الايام داخله في واحد الطاقة زوينة، طاقة ديال العلاج، ريحتي طاقتك الحمد لله، بديتي ترتاحي نفسيا. حتى القران عندك كتسمعيه، القران كيتطلق، الطاقة ديالك معتمدة عليك انتي، انتي اللي كتعالجي، انتي اللي كتعالجي نفسك راسك، ماشي ناس كيعالجوك ولا شي حد، انتي بوحدك الحمد لله كتعالجي راسك من الداخل روحانيا الحمد لله. طاقة الشفاء عندك غدا وكتعلى، حتى الصحة ديالك كتاخدي فيتامينات مكملات، الراحة عندك في طريقك. ودابا غتبداي من جديد، ما غتضيعيش الوقت، غتعرفي مع من تهضري، مع من توقفي، شنو ديري وشنو ما ديريش. اهم حاجة انت كتخمي فيه العمل، وعندك العمل وغادي يتيسر لك. رقم واحد العمل. انت الخدمة اللي باغاها تكون شي حاجة تريحك ماديا، ما باغاش خدمة يكون فيها واحد المبلغ اللي هو قار، نفس المبلغ يكون. انت ما باغاش نفس الحاجة، باغا تزيدي بحياتك لقدام، طوري، طموحه، طلعي الفوق. ما باغاش واحد ال salaire fixe، باغا رزق يكون كيتزاد، وعندك شي خدمة كبيرة. وهاد القراءة عملية بزاف، عقلانية واقعية، كتهضر على المال، المال والعمل جايك بزاف في طريقك. واخا انت راه فايته طاقة سلبية عندك في الخدمة ديالك ومشاكل وعمل وقف وتحسدتي عليه، بحال كلشي مخرج عيني على رزقك، على فلوسك، على البلاصة اللي عندك. انتي العاطفة كتقولي ما عنديش فيها الحظ، ما عنديش فيها الزهر، القلب قفلتيه على ناس جداد، على اي واحد، لان كتقولي باقي الجرح ما تسدش وتغدرتي اكثر من مرة. تصافي استي فقدتي الامل انه مازال كاين خير في الدنيا او كاين ناس مزيانين. ما مرتاحاش، عايشه ومكمله بالصبر في العاطفة اللي مزوجه او لا عازبه. من ناحية العاطفة ما كايناش راحة وما كايناش ثقة وما عندكش امان حتى في الانسان اللي معاك. مازال شي حد غادي يدعمك وغيوقف معاك وغيمد يد الخير ليك. هذا انسان حنطي، حنطي في طابله المخزن، عنده طاقة نارية، انسان عنده حركة في طريقك، غيمد يدو ليك بالخير. انتي ما كتبغيش خدمة اللي تكون في بلاصة وحده، مكتب، لا هادشي ماشي ديالك، كيخنقك. كتبغي خدمة تكوني مرتاحة فيها، تخرجي تشوفي ناس، فيها تغيير، فيها شي حاجة كما تنقولوا شغف، وغتكون عندك خدمة من بلاصتك ديريها في اي بلاصة كنتي، من مكانك، شي مشروع في دارك، عمل بالانترنت، شي حاجة بحال هكا، غيكون فيها خير تيسير وطالعه فيها الحمد لله. كاينه الفرج، عندك فرج، عندك وثيقة مهمة غتاخديها فيها طابع اداري، عندك فرج ونصر، غتفكي من واحد الحبسة وكانه السجن ديال الدنيا كنتي انتي عايشه فيه، غتنصري على ناس حاسدينك وغتغلبي على طاقة الحسد. هاد الايام يا انتي كتصومي يا في نيتك تصومي، تردي نذر حق ديال الله. عندك صيام روحي وغتقربي الله سبحانه وتعالى اكثر. كنتي كتشدي في خاطرك بزاف، اللي قال لك شي كلمة ممكن ما يجيكش الناس، كيبقى فيك الحال، كتبقاي تفكري فيها بزاف، كتبرزطي. دابا لا، اللي حسيتي به كيحشي لك الهضرة اولا كيقول لك شي كلمة كضرك في خاطرك، كتنوضي كتعطيه 10، كتخرجي اللي في قلبك صافي. حاجة اللي تضرك ما تبقاش لداخل. انتي هكا دايرة، علاش ما كتعجبيش الناس؟ لانك صريحه وواضحة، ماشي منافقه. وهذا الشيء جمع عليك ناس منافقين محقاده ما عاجبهمش طبعك، لكن الحمد لله انت عارفه اش كديري وتايقه في راسك، وجايين الناس اللي غيقدروك في طريقك. مرزنه وثقيله، كتخمي بالعقل وكتحسبي حساباتك بالعقل، وغتاخدي داكشي اللي بغيتي، داكشي اللي كتخمي فيه واصلاه وغتفرحي به. حاجة وحده اخرى، ما تسيني حتى شي ورقة او عقد contrat حتى تقرايها، تفهميها، تسولي على راسك فيها، لان الدنيا عامرة نصابه والناس فحال قلال وفايته مغدوره. فلوس ووراق، ردي بالك. كتخمي في الفلوس بزاف، دايراها في عقلك، وعندك الفلوس كتخرج من بينات يديك، ما كتعقليش عليها. بعض المرات كتقولي نجمع، كتجمعي ومن بعد كتصرفي كلشي، اسراف في المال. ديري بالك على رزقك، هو اللي عندك من بعد الله، وصحتك الرزق هو اللي غترجعي عليه، لان الناس اللي كيعرفوك واللي عرفوك ديما داخلينك بطاقة ديال الطمع، ياخذوا ما يعطيو، كلشي باغي يصيدك او يطيحك، ولكن اليوم ما يقدروش عليك حيت خديتي قرصة وقضاتك. وشي ناس شادين لك رزقك، فلوسك، سلف، عطيتيهم شي حاجة، خداو منك شي حاجة، كتقولي ما غيردوهاش ليا، باقي غيردوها لك، باقي ربي غيعوضك، وباقي هما غيردوا لك رزقك. انتي كتقولي اليوم انا واقفة على حقي وما غنتنازلش عليه، نازلت على حقوقي وسمحت في حقي سنوات وضعت، ولكن اليوم ما متنازلاش على حقك. كتقولي اللي لعب معايا ما غنرحموش وما غنعقلش عليه، اللي اذاني في السمعة ديالي قاصني وصلني غنوصل معاه حتى لطابله المخزن. هاد الهضرة كتقوليها، كتقولي كاين القانون. ربي غيفك العقدة ديال حزامك، ربي غيرزقك ذرية كاملة مكموله وفيها الخير، من بعد ما صبرتي وتسنيتي وبكيتي عندك الفرج الحمد لله. كنشوف حمل، بشارة على مولود، عندك توقيع ورقة مهمة، انسانه مكافحة، كتكافحي، دايرة مجهود، ربي اللي عالم بك، واقفة على شغلك، وديما كتذكري الله، الله، اسم الله ديما على لسانك، الحمد لله، كتقولي استغفر الله، كتقولي حسبي الله ونعم الوكيل، دائما الله على لسانك. الحمد لله. وانتي كديري الحاجة من القلب، كما بغات تكون الحاجة كتعطيها من القلب، تاقنا شغلك، خدمتك، ما فيكش الغش. غتكون عتبة في طريقك، سكن مستقل ديالك، ملك، ساروت عندك انت، يدخلك الرزق، غتاخدي به عتبة، سكن مستقل على العائلة، عائلة الزوج بالنسبة اللي مزوجه، عندك استقلال على هاد الناس، سكن بوحدك. عازبه غيكون لك بيت مستقل ديالك بوحدك من غير بيت العائلة والوالدين. عتبة، كنشوف عتبة موراها عتبة اخرى، غتدخلي عتبة غتعطيك عتبة اخرى، عتبة محل تجارة، شي حاجة كتسنايها وتاجلت لك من بداية السنة وتكلمتي عليها او عرفوها ناس تبعوك فيها ووقفات، غادا تعاود تيسر لك، لان بحال سترتيها وقلتي ما بقاش نعاود هاد الغلط اللي درت، غادا تيسر لك وغادا تفرحي عليها، وباقا كاينه في طريقك، وباقي ربي كاتبها لك، واصله لداكشي اللي عندك في راسك غتوصليه. انتي من النوع اللي الا درتي الحاجة في راسك وصممتي عليها كتوصلها، وربي كبير. عندك هاد الطاقة زوينة، طاقة ايجابية. عندك فرج الحمد لله، وفك قيود وطاقة سلبية وخارجه من حبسه، وعندك كثر من طريق، وعندك الحمد لله كثر من فرصة، فرص الخير، وغادا زايدة لقدام، غير الجديد عندك والخير والتيسير، وطريقك زينة. وكما كان الحال انت راه ربي رازقك، وراكي ما مخصوصاش الحمد لله، ما واقفة على حتى واحد. وشحال من باب عندك في طريقك، شحال من باب غيتفتح في وجهك. انت ذهب، ذهب خالص، معدن نفيس، واللي ما عرف بحقك كيخسرك. كنشوف ذهب غتلبسيه وغتفرحي به، المناسبة ديالك غتحتفلي بها بينك وبين نفسك، وغتفرحي براسك، جاياك ضربه صحيحه وفرصه العمر. تشبتي بها اكثرية في عمل، فرصة كما كنقولوا باب غيتفتح، غتشدي فيه بيديك وبسنانك وغادا تطلعي وتوصلي لداكشي اللي كتمنيه. نشم فيك ريحه الحنة، يا دايرة ولا باغا ديريها، هاد الحنة راه واقفة عليك، قريب غادي ديرها وغتفرحي بها ان شاء الله، ونطلبوا ربي يحن عليك. غديري شي اجر، شي صدقه واقفة في طريقك. وجهك وجه الخير، اللهم صل على النبي. وفي طريقك وجوه الخير، الناس جداد، وجوه الخير اكثرهم رجال واقفين عندك في طريقك، الناس يوقفوا معاك في طابله المخزن، تعرفيهم، تعاملي معاهم، يرشدوك، يدعموك. الحمد لله واقفة وغتوقفي وقفه صحيحه، وربي غيعوضك بزاف في الناس اللي دازوا في حياتك، في الناس اللي غدروك، ومازال الدنيا تضحك لك. ناس دفعوك، طيحوك في زوبيه كما كنقولوا، ناس غيهزوا بك الفوق، غيمدوا يديهم لك بالخير الحمد لله. وغتبقاي تلاقاي مع الناس اللي فيهم الخير، وتقولي يا ريت لو تلاقيت هاد الناس من شحال. هاد الفصل اللي داخل فصل الصيف جاي معاه خير، جايب معاه تغيير، وجايب معاه فرج وبشارة الخير طالعه لك في طريقك. انتي كتقولي انا محسوده وشحال من واحد كيتسناك طيحي، ولكن ما غطيحيش، هما اللي غادي يطيحوا. انتي الحمد لله صامده وواقفه وعلامك واقف، وغتوقفي على رجليك كثر وكثر، وقفه صحيحه، وغتنجحي وتفوقي. حاجة ثقيلة عندك، اوراق مازال ترفعي راسك الفوق، تكون عندك السمعة والقبول والاسم المعروف. عندك لقاء، يكون لقاء مع شي انسان وصلح، انسان حنطي هو باغي الصلح اكثر ما انتي باغاه، اما انتي هاد الانسان كرهاه، كرهتيه على ما دار فيك، راجع بهدف صلح وراجع مدلول ومبهدل. وهادشي اللي بغيتي تشوفي هاد الكارما هادي، يرجع مدلول. مازال ترفعي راسك على ناس كتار الفوق، ومازال ربي يفرحك، وعندك فرحه في العتبة ديالك غتعيشيها انتي بوحدك وناس دايرين بك قلال. عندك ركوب الحديد، سيارة، امنية غادا تحقق لك هاد العام، عندك امنية محققة غتفرحي بها، غتكون عندك انتي عتبة خضراء، اما فيها غرس، اما داير بها غرس، اما في منطقة خضراء، غادي تفرحي عليها ان شاء الله بالخير. الحمد لله هادشي اللي بغينا. عندك علام الفرح واقف قريب، علام الفرح مع جوادك، يحيدوا عليك العارض اللي كيحبس لك الامور، ما غتبقاش تعكس طريقك ميسرة مفتوحة، طرقان كتار طلعوا لك، طريقك غتقاد، غادا توصلي لداكشي. زهرك مع رجال الله اكثر من البشر، زهرك مع جوادك غيطلع. غتقولي شنو هاد الحظ، وغتقولي الحمد لله ربي حمدتك وشكرتك. ما يبقاش هاد التفكير اللي عندك، وما تبقاش هاد السهوه ومبرزطه، بالعكس الحمد لله غتلقاي راسك وغتفرحي براسك وعندك الخير، وغتشافاي من فقر الدم، غتشافاي من شي مرض كتقولي مزمن، الحمد لله عندك الشفاء ورفع الضرر. باقا غتلبسي الحاجة الجديدة وتكسبي صحة جديدة وتولي كتلمعي. كاين الخير الحمد لله، كاين التجديد فيك كلك داخل وعلى برا، وغديري حياتك ومستقبلك الحمد لله، وما غتنقصك حتى حاجة، والزهر غيكون، لان الزهر غديريه بيدك الحمد لله. غتعرفي مع من توقفي ومع من تهضري، غتولي تختاري الناس اللي ديري يدك في يدهم. عتبة باقا غتكون عندك مخيرة وغتفرحي بها. قللتي البشر ارتاحيتي، صدقه واقفة عليك خرجيها، طعمي حيوان، سقيه في هاد الحر، وربي غادي يفتح لك بيبان الخير. طريقك فيها تيسير في العمل اكثر حاجة، والزواج غادي يكون باقي، غيكون باقي عندك الفرح. يلا نشوفوا ان شاء الله المجموعة الثانية، الله يسهل على المجموعة الاولى، الله يجعل ربي يسر الامور. المجموعة الثانية مرحبا بكم، نشوفوا الفال ديالكم، الطاقة ديالكم كيفاش دايرة هاد الايام، شنو عندكم في طريقكم. عندك شي حاجة كتقولي عثرت فيها، واقفة فيها، واقفة فيها، كتخمي فيها بزاف مبرزطاك، حاجة كتقولي انا واحله فيها. شوفي، انت خديتي طاقة سلبية هاد الايام وحسيتي بها دخلاتك ومرضاتك، وتقريبا راه مده طويلة، نقدر نقول لك شهر تخصيتي فيه، شهر كامل طحتي فيه، نقولوا هاد الشهر هذا اللي خرج مرضتي فيه. وصلني واحد الطاقة ديال العيا، كتهضري وكتستراحي، كتوقفي، كتقالي لا في الهضرة، كتقالي لا في الجسد ديال كله، كيرقد عليك نصك، ولا عندك منطقة الركابي كيتنملوا عليك بسبب العين. والجهد كتقولي الجهد قليل، واقفة غير بزز، الخاطر ما كاينش، تحسي بخاطر ما عندكش، كتضحكي شوية ومن بعد كترجعي تقلقي وتغيري. انت عندك محله مخلطه ما بين البويض والسود، ولكن كتميلي اكثر للاسود، عندك الاسود غالب، عندك الروحانيات المسلمين واليهود، عندك صالحين وطالحين. هادشي اللي مخربقك ومبرزطك. انت محتاجه لتحصين من هاد العين اللي عندك، تحصين يكون شامل. العين كتخطفك لا في الصحة ديالك لا في الوجه ديالك كيتغير. والطاقة ديالك مرة قوية عالية ديري العجب، مرة ضعيفة، فتحسي ما كاينش واحد التوازن في الطاقة ديالك، يعني طاقتك ما غاداش بخير، مرة هكا مرة هكا، مرة طالعه مرة نازله، مرة مقلقة مرة ضاحكة. وعندك حتى الحالة النفسية كتغيري، عندك تقلب في المزاج، مرة تضحكي مرة تغيري، كتشوفي راسك حال واحوال، كتقولي انا مالي حال واحوال، اللي تبغيه ما يبغيك واللي ما تبغيش هو اللي باغيك. سبحان الله. انت عندك جنود الله، عندك حتى العوارض الشيطانية تابعينك على طاقتك العلاجية، على البركة ديالك. فعلا انت اللي وارثه الحال، عندك الطابع الروحاني من بين خوتك، انت اللي متميزة فيهم. باقي غيتقاد الحال ديالك، هاد الشطنه اللي عندك وهاد الامور اللي انت مبرزطه ومخربقه باقي غيتقاد الحال والاحوال. حتى الرؤى غتوضح، كانت عندك رؤى فيها ضبابه مشوشة مخربقه، حلمك كتشوفيه كيتحقق، كتنطقي الناس، عندك حدس عالي، باقي غيخفف عليك الحال، امور غادا تيسر. انتي الزهريه ديالك المشكل ترونات لك غير بالسحر، تلوتات ترونات بالسحر، بعيدة على الناس ومجنباهم، راد البال بزاف من البشر وما مسوقه لتا شي حد، لا الهضرة الناس لا الكلام الناس، بالك مشغول براسك، كتفكري في رزقك، طالبه الله عليك، كتقولي ربي رزقي في هاد الدنيا باغاه، طالبه فلوس تكون تحت منك ترجعي ليها، على دوير الزمان، على الزمان اللي كيغدر، كتخطي بزاف، كتفكري في المستقبل. ما نقولوش انتي كتفكري في الماضي ولا كتفكري في الحاضر، في المستقبل بزاف، كتقولي غداش غيكون وطالبه يكون خير. انتي وليتي كتخافي تعرفي ناس جداد اولا تطولي في العلاقات مع الناس، بالزربه كتقطعي، تقولي بنادم دغيا كيتقلب عليا بسبب العوارض، كيركبوا داك الانسان اللي كيتغير عليك، تيكون معاك بخير حتى كيتقلب بحال شي شيطان. ما كيقدروك الا اللي في حالك، ولاد الحال، الناس اللي عندهم الجواد، روحانيات صادقة، الناس اللي كتكون عندهم الطيبة من الداخل، قلب الكبير. اما اللي خبيت وما مزيانش كيكرهك وكتحسي به. عين الاقارب، عين الاقارب عندك قوية، عين الاقارب عليك وطاعنين فيك بهضره وكلام وتابعينك على رزقك، لكن ربي غينصرك. لدرجة الناس كتمشي تعطي فلوس وتبحث على اخبارك عند السحارين والمشعوذين، ولكن ما كيفلحوش وما واصلينش داكشي اللي بغاو، وربي كبير. عندك دخول المكتب، ادارة، داخله الاداره، بلاصة مهمة فيها اوراق، شي رخصه غادا تاخديها، رخصه عندك في طريقك وغادا تفرحي بها. عندك هضره وكلام مع رجل امن، طابلة المخزن غيوقف معاك. السحر اللي كان دار لك ترصد بخادمة مريض، كنتي كتمرضي بزاف، الحالة ديالك كنشوف كتمرضي نفسيا وجسديا، تيجيك مرض عضوي كتقولي ما يمكنش منين جاني هذا المرض، بعض المرات كتقولي حتى الدواء ما كيقضيش فيا. انتي عليك بالرصاص هو اللي غيفك العقدة اللي عندك، غيخفف عليك التباطيل. كل ما سترتي راسك كل ما وصلتي لمرادك ولداكشي اللي باغا. شي حاجة في بالك باكية عليها ومشطونه عليها وداخله عليها وطالبه ربي يسخر لك فيها، غادا تكون غتفرحي بها هاد العام. كما بغات تكون الحاجة اللي انتي ناوية. النور داخل لحياتك والطاقة الايجابية مازال عندك داخله لحياتك، انفراجات الحمد لله، انفراجات غادا تكون. مرا كبيرة هازه همك ومغيره عليك. كتشوف عندك عمل جديد، حتى اللي ما عندكش خدمة غتكون كاينه عمل جديد غتفرحي به، غتبداي درجه درجه وغادا توصلي. ورقة مهمة انتي واقفة عليها، غادا تكون عندك حاجة ثقيلة كاينه عندك في طريقك، ماشي كالزهر في رزق ماديات. العاطفة انتي داعيه في انسان، داعيه في راجل ظالمك، سواء الشريك الزوج او الحبيب. كاينه دعوه داعيه، دعوه الظلم، حتى هو مظلوم. هاد الانسان حتى هو مظلوم، اسير طاقة السحر، مربوط بطاقة السحر. غتنصري عليه وعلى الناس اللي دخلوا طرف ثالث بيناتكم واداوكم وفرقوا بيناتكم، لان كاين سحر تفرق بزاف. غتنصري على هاد الناس وعندك رد اعتبار من طرف هاد الشخص هذا. غتعيشي مناسبة، غتوجدي المناسبة كتخصك، عيد ميلادك، فرحه بشي ورقة، شي حاجة غتبغي تفرحي بها، شي حاجة بسيطة، فرحه في العتبة كتخصك بينك وبين نفسك، غتفرحي راسك. هاد الفرحة الزينة غادا تعيشيها مع ناس قلال. كنشوفك كتفكري بزاف في علاقة، كاينه اللي غتاخد قرار بالانفصال، كيخص علاقة تبعدي الى انسان، تبعدي الى انسان، اما شريك حبيب، كاين انفصال. انتي اللي خديتي هذا القرار، حتى واحد ما ملا عليك، كتخمي فيه وباغا تاخديه. قرار مصيري كيخص علاقة. كنشوف انتقال لعتبه جديدة، وعندك تليفون تواصل مع انسان من مدينة اخرى. الحمد لله ربي عزك وانتي 10 على 10 ومنصوره كما كان الحال، منصورة وربي حافظك من شر الخلق شياطين الانس والجن. وكانك انتي متبعة شي ورد غدا عليه، ورد صوره كتعجبك كتبقى تكرر عندك، ورد ولات ورد ديالك بقاي عليها. وكل ما حصنتي ورقيتي راسك بكلام الله معودتين آية الكرسي، كل ما تقويتي على الطاقة السلبية وهدمتيها والعوارض. طريقك ربانية، واخا حاولوا يحرفوك ناس، يتلفوك، تشدي شي طريق ما هياش، تبعي شي طريق ما زويناش، ولكن رجعتي للطريق الصحيح بفضل الله سبحانه وتعالى، وربي غيخرجك من شده، من ازمة كتعيشيها، حاله نفسية، ضيق مادي، جايك رزق، فلوس كبيرة. بشارة الخير ربانية من عند الله سبحانه وتعالى. اما تصلي مور صلاة الفجر تشوفي رؤية، تجيك شي حاجة، رسالة ربانية، تفتحي القران، يجيك دعاء، عندك بشارة من عند الله سبحانه وتعالى، وربي غيجبر بخاطرك. طالبه رزق، والرزق اللي يكون نصيب او عمل يكون حلال، ما يكونش فيه الحرام، متجنبه الطريق وما باغاش. اكثرية نصيب الحلال، ربي غيفرحك ويختم لك بكل خير. غتغير احوالك، التغيير غيكون فيك انتي لداخل وعلى برا. غادا تزياني وغيزيان حالك، وعندك حياة جديدة داخله ليها. حاجة اللي كانت واقفة غاتيسر، مازال يكمل فرحك. الناس داخلين لحياتك كيشوفوا لك بالخير، غيبغيوك بقلب صافي بلا غدر، بنيه، وجوج جداد فيهم الخير. غتقولي يا ريت لو عرفت هاد الناس من زمان. الحمد لله كاين تعويض. واللي اديك او يضحك عليك ما عاش وما تزادش، وربي حافظك وجوادك واقفين معاك. عندك ايام صعيبة، ايام في الاسبوع كتهلكي فيها. اولها الاربعاء، ثانيها السبت والحد. هاد الايام حاولي ديري فيها البخور اللي غنعطيك. ديري الفيجل، الحرمل، العود المستخسر، 3 المرات ديريه في السيمانة. هاد البخور ديريه على العوارض، على ضيقه الصدر اللي كتجيك، الخنقه اللي كتحسي بها بالليل، تولي ترتاحي، تقاد لك الامور، تقادي في نعاسك. تبخري بها مور المغرب. انتي عندك مجمع الجواد صحيح الحمد لله، وربي واقف معاك وغالبين الربانيين ومازال يغلبوا. عندك روقات من الجن فيهم الفقيه، حاجة ملكه، الجواد اللي غينقيوك من العوارض، يعاونوك على طريق التقوى وطريق الله سبحانه وتعالى، وترقي راسك براسك. عندك حتى التباطيل ديال الرصاص قلت لك اللدون. يستحسن انك تقلبي على اللدون ديال الصياده، لقيتيه راه خطير تفكوا به ناس، ما لقيتيهش غديري شي حاجة ديال البحر اللي هي مات البحر. انت عارفه الماء ديال البحر كيكون فيه الملح، والملح كيحيد الطاقة السلبية، كيطرطق. يعني غادي انت غطرطقيه في الماء البحر، غتشوفي داك اللدون كيتشتت، هذاك الشيء اللي عندك معقود كيتفك، غادا تخفافي وغترتاحي. خطير في الفك، تفكوا به ناس وجاب نتيجة الحمد لله. ديري النية وتوكلي على الله وان شاء الله كاين خير. لان بعض المرات كيجيك حريق الراس على الاوقات، ارق ما كتقدريش تنعسي بسبب العوارض. راكي مواعده بشي حاجة من بداية العام، وعدتي بشي حاجة، رافده شي مرفوضة، ندر روحاني، ندر روحي، صدقه وفيها. حاولي كل عام وفي هاد الصدقة، ديها لبيت الله، وفي النذر ديال الصدقة على الصحة ديالك. لان كنشوف عندك غرض قريب يتقضى، غرضك قريب يتقضى وغتفرحي به، وفي النذر وعندك تنساي. عندك ورقة رسمية، ورقة رسمية غتفرحي بها، عقد عمل. هذا عقد، ورقة رسمية، عقد عمل وعقد زواج، غيكون فيه تيسير ان شاء الله وتوقيع وبالفرح. انت الخير والاجر وليتي كديريه في الحيوان، في البهيمة. يعني كيجي عندك حيوان حدا باب دارك كطعميه، اولا انت مربيه حيوان كطعميه، كتقولي فم بلا عار اكثر من البشر اللي كيرد العيب، لان انت درتي الخير ورجع بالشر. والحيوان اللي عندك كديري فيه الخير كطعميه، شاف عليك قدام الله سبحانه وتعالى. هاد الصدقة شاف عليك وواقفه لك بالتعويض اضعاف مضاعفه وبالخير، وغادي تشوفي على عينيك. الحاجة اللي كتكون عندك لداخل ما بينك وما بين نفسك كتحقق وكتوصليها، الا خرجت من فمك عرفوها الناس ما كتبقاش ديالك، كطير من بين يديك، كتسرق منك. يتحلوا ابواب وغتفك عقده التابعة اللي ولات عندك من جهة ناس، غادا تفك هاد التابعة اللي عندك. امورك غادا تمشي، امور اللي كتقولي واقفة العكس مرونة عليا من كاع النواحي، امورك غادا تمشي وتيسر. لان انتي طالبه واحد الدعوه، طالبه طريقك تفتح تحل، كتقولي ربي فتحها في وجهي. عندك محلولة قضية، مشكل وطريق محلولة، وربي غيرزقك فرحه مور فرحه. عندك الخير في هذا منتصف العام. الاول في العام ما كانش زوين، ما دخلش عليك مزيان، دخل عليك شوية بطاقة سلبية بنكد، لكن كاينه فرج الحمد لله. شي حد راجل طويل سمر سمر، عينو عليك، عينو عليك. هاد الانسان حاضيك من مده، هو حاضيك، خدام في طابله المخزن، بوليسي، عسكري، gendarme، مخزني، بلاصة قريبه لك نتيا، بلاصة فيها مخزن. انسان يعني معجب عنده، كيشوف لك. انت محبوبه من الرجال ومحسوده من النساء، عندك النظرة في وجهك والزين، ديما رقي نفسك. غادا توصلك شي حاجة من عند انسان بعيد، غايب ومتغرب عليك، رساله، اتصال، خبرة الخير، دعم مادي، شي حاجة جايك من هذا الانسان، من المقربين، اخ. غيكون حتى بالنسبة للناس اللي مزوجين تسويه اوراق، التحاق بالزوج، يعني عندك طريق مع هذا الانسان. انت غتوصلي لشي حوايج كبار ما شاء الله، غطيري الناس من عيني العديان اكثر ما هو طاير، وكثر ما هما اصلا مشغولين بك، غيزيدوا يتشغلوا وينساو حالهم، غيتهدوا ويسلموا ويحطوا سلاحهم. اكثرية وحده لونها كيتبدل، صفراء حنطيه لونها كيتغير من الدم، وحده طويلة هي اللي مادياك وعارفاها، ربي غينتقم لك منها. انت الخير اللي كديريه والخير عيب الله اللي كديري، كيوليو الناس باغيين يديروا بحالك، كلشي كيقلدك، هذه هي التابعة. حتى من الخير اللي كديري متبوعه فيه ومن بزاف كاين الحمد لله. عندك مكاتبه بالفرح، تكتبي شي ورقة، شي حاجة غتكتب بسميتك، ملك غتفرحي بها. شي حاجة انت خايفة تفقديها ديالك، كتقولي عطاها ليا الله، عندك تمشي من بينات يدي، باقا هاد الحاجة ديالك وباقا غتفرحي بها كثر وكثر، وباقي فيها الخير، سواء رزق، خدمة، شي حاجة دايرة بينات عينيك كتقولي عندك تمشي ليا، فيها الخير. وانتي خطك طالع مخير، ما عندي ما نقول، ورزق داخل كتير، كتر من الاول، كتر من الرزق اللي دخل في بداية السنة، كان داكشي قليل، غتبدا تفتح معاك الحمد لله. انتي راه بحال متي وعاودتي رجعتي للدنيا، لان دار السحر قديم ماشي ما دارش، وسفلي وتعقد على 3 المرات، عقد طلعوا، ولكن غيتفك هاد السحر دقه واحدة، فرج واحد من عند الله بسرعة. يعني كتقولي العلاج ديالي طويل وصعيب ومطول، لا، شي حاجة غديريها غيتفك عليها. وسبحان الله ملي كيبغي ربي يفتح الباب كيفتح، حتى حاجة ما تغلب الله سبحانه وتعالى. طالع لك طريق، طريق طويلة، كاينه السفر ماشي ما كاينش، قطع البحر غيكون حق في محكمة غتاخديه، ارث، حق في نفقه، حق رزق دعيتي مع ناس عليه باش توصليه غادا تاخديه، اولا حق تكسبيه على انسان طالق، هاد الحق غتاخديه. عندك تليفون، تليفون ديال الخير، عندك فرصة لقاء مع وجه جديد مازال تعرفيه، انسان فيه الخير. كنشوف اكثر من واحد، جوج الناس، كنشوف سمر وكنشوف انسان بيض، بجوج جاو في طريقك، لكن اللي غيتثبت لك انتي اكثر هو البيض مربوع القد. عندك تليفون الخير كما قلت لك، كاينه فرصة مع وجه جديد الحمد لله، وكاينه سوارت، العقدة ديالك غتحل، ربما السوارت في يديك، العلاج عندك هو اللي قلت لك، الدون هو اللي غادي تفكي به، غتفكي به هاد العقدة، هاد القفل اللي مقفلين عليك به، سوارت الفرج، سوارت في طريقك، مفتاح عتبة سيارة كاين عندك في طريقك، وغيتحلك باب كبير، باب ما عليه بواب. خاتم غادا تلبسيه، كاينه زواج وربي غيعلي مقامك وغتزهري بزاف وغتفرحي، وعتبتك غيكون فيها الخير بعد ما كانت هاد العتبة ناقصه، عطية قلة الصحة وقلة الرزق والمرض، غتشوفي فيها الخير وغتشوفي فيها الفرح. انت هي اللي لاحوك الحباب وحازوك الجواد، الحمد لله. عندك رقم 7، 7 وقعت، نقولوا 7 ايام اللي جاية غيكون موراها خير، خير في خير. رقم 7 عندك يمكن شهر الميلاد ديالك او يوم 7 عندك فيه شي حاجة مهمة، الحمد لله. 7 يوم فيه بشارات الخير. صفيتي حساباتك مع الناس القدام، صافي قطعتي معاهم، باغا الجديد، داخل حياتك انسان جديد وميسور. ميسور هاد الانسان كيخدم في الحاجة الثقيلة، حاجة الحديد، محل شي حاجة الحديد عندها علاقة بالسيارات، عنده هاد السيد محل تجاري كتروج فيه شي حاجة، المهم حاجة كبيرة. ربي غيعوضك على هاد الصبر اللي دوزتي وعلى هاد العرض اللي انت شاداه بينات يديك ما باغاش تفرطي فيه. وانت هاد المرة حالفه ما ترجعيش للماضي وناسو، واخا يجيو يطلبوا صلح سماح، لا، قطعتي داك الحبل، كتقولي ولو يكونوا من الدم ما مسامحاش. غادا تعدلي شي حاجة فيك، سنانك، شعرك، تهلاي في راسك، غتجري وتحركي الحمد لله، والطريق ميسرة، غتفكي توقدي توقيده وحده. كنشوف الحلوة غتدخل عندك الدار، حاجة الحلاوة، سكر، حاجة الفرح، غادا تفرحي ان شاء الله. وشي حاجة كانت واقفة في طابله المخزن عندك فيها حق تاخديها، وراق. واصله الحمد لله، واصله وواقفه بالخير، وعندك مواليك صحاح وربي واقف معاك قبل من كل شيء. انسان باغيك بزاف وعينو عليك بالخير، غادا تعرفي وغتعرفي عليه، غتشوفي معاه الخير. انت ما مسوقه لتا واحد، ملفته على كل شيء، بعيدة على الناس، تفكري غير في راسك، تقولي انا لا ارتاحيت هذا هو الفضل، وبريت ودخلني رزق، راه هادشي اللي بغيت. مازال راسك غيترفع الفوق وغتزهري على اوراق، وغتزهري على انسان مزيان بيض مربوع القد، كاينه فيه الخير، غتعرفيه جاي في طريقك. السيد الابيض هو اللي عندك في طريقك وكاينه فيه الخير. غادا تنظفي الحمد لله الطاقة ديالك، غتشافاي، كاينه علاج، غتنظفي حتى العتبة، غتنقيها، غتنظفي راسك، غادا الحمام، غتنقي امورك، غتضوي ضو جوادك، والطريق عندك غادا تيسر، وعندك عتبة جديدة في طريقك، وداخلينك ناس جداد وفلوس غتفرحي بها. والله يجعل ربي يفرحك. هادشي اللي طلع دابا في الخط ديالك، ان شاء الله مازال نشوفكم فيديو اخر، قراءة روحانية اخرى ان شاء الله من هنا لذاك الوقت. تهلاو ليا في روسكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.